باش نخرجوا وتخرج البلاد نتاعنا إن شاء الله من هذه الأزمة. لازم نتجندوا كلنا، والشعب الجزائري كله والإطارات الجزائرية كلها، باش نقضي نهائيا على مظاهر الأزمة اللي راهي قاعد تعاني منها البلاد نتاعنا. ترجل الفارس والتحف الثرى بوقار العظماء. برنامج اللي يخدم المصلحة الوطنية، أنا واحد من الناس نساندو ونخدم بجنبه ونخرجوا بلادنا من الأزمة هذه اللي راهي فيها. رحل اليمين زروال الذي لم يخن يمينا، وغادرنا الذي صان العهد وما استكان. رحل الرجل الذي كان للجزائر درعا حصينا حين تكسرت النصال على النصال، وكان لها قلبا رحيما حين جفت مآقي الأمم عن نجدتنا. لبى النداء يافعا فاحتضن السلاح في شعاب الأوراس الأشم. جنديا في صفوف جيش التحرير الوطني طرد الفجر وسط عتمة الاستعمار، قدم الروح قربانا على مذبح الحرية. ومن خنادق الثورة المظفرة إلى قلاع الجيش الوطني الشعبي ظل الوفاء ديدنه والانضباط عقيدته، فكان العسكري الذي لا تلين له شكيمة والخادم الذي لا يعرف لغة الانحناء. عاد ليلبي النداء مرة ثانية في أحلك الليالي وأقصى الظروف. يوم تكالب على الجزائر المتآمرون واستيقظت الفتن واشتعلت تحت أقدامنا النيران، فتقدم هو بوقار الجبال وصبر الأنبياء. حارب الظلام بيمينه وحمى الدولة بقلبه في زمن كان فيه المنصب جمرة لا يقوى على حملها إلا الصادقون المخلصون. وانتم إخواني بوجودكم هذا المكثف تمثلون كل شرائح الشعب الجزائري العظيم. لقد كانت صرخته في وجه العالم نبوءة وموقفا، هكذا كان، لم يحقد ولم يشمت، بل نطق بعزة الدولة الثابتة وعقيدتها التي تألمت بصمت ونزعت شوكها بيدها ولم تنحني أبدا. عاش الرئيس الراحل اليمين زروال بيننا زاهدا، يسكن التواضع داره والسكينة ملامحه، لم تغره المغريات ولم تستمله الأضواء الزائفة. دخل الرئاسة بوفاء الرجال وخرج منها بكرامة المحب لوطنه، وعاد إلى بيته البسيط مواطنا يسير بين الناس بقلب نقي، حتى أدركه الموت ليرحل جسدا ويبقى فينا أثرا وروحا. اليوم تبكيك الجزائر يا أبا الوفاء، تبكيك الجبال التي عرفت خطاك والحدود التي حرستها عيناك. نم قرر العين، فقد أديت الأمانة وصنت الأمة، وكنت من خيرة الرجال
الذين لم يبيعوا الوطن. هكذا هي الأوطان، لا تبنيها الأماني بل تبنيها القلوب الصادقة والمواقف الثابتة. سيبقى ذكر العظماء منقوشا في ذاكرة الأجيال، فمن خدم الجزائر بقلبه خلده الوطن في وجدانه. رحل ليترك لنا عبرة أن الأوطان لا يصونها إلا الرجال المخلصون. رحم الله اليمين زروال وأسكنه فسيح جناته مع الشهداء والصديقين، وحفظ الله الجزائر وأبناءها من كل الفتن.